لم يبرح حلمي الفراش لمدة 3 أيام بسبب حمى عصفت به. فتح حلمي عينيه ليجد زوجته أمينة تسنده على كتفها ليرتاح وتعانقه بكل حنان. نظر في عينيها وبدأ يتذكر كلمات ناني: كيف ستواجه زوجتك بالطلاق؟ كيف تواتيك القوة لتنزع ولدك الصغير من ثوبك؟ فكل هذا خيانة. فنظر إلى زوجته فعلم بأنه المستحيل، حيث رأى الحنان والعطف الذي في عينيها وسمع صوت ابنه الذي يبكي ويناديه. رأى البراءة في زوجته وابنه، ولم يستطع حلمي ولم يجد الحل سوى أن يطوي ضلوعه على المستحيل وأن يعيش وحده مع الظلمة معا سجينان. ثم بدأت أمينة تتحدث إليه في أسى: هل سمعت الصراخ أمس؟ لقد تشاجر عزيز مع زوجته أمس وضربها وكسر ذراعها، وأغمي على حلمي من هول ما سمع. ثم استيقظ بعد ذلك ليجد أمينة تمسك برأسه وتدلك شعره. لم تعلم بأن حلمي أغمي عليه بسبب ما وقع، وعادت تقول له: مسكينة ناني زوجها رجل متوحش. وحلمي يقول في خاطره: مسكين أنا أيضا، يا ليتها تعلم كم أنا مسكين. وفي الظهر تلقى حلمي خطابا من ناني تخبره بأنها تكتب باليد اليمنى واليد اليسرى في الجبس، وأنها لا تلوم زوجها الذي كسر ذراعها لأنها كانت قاسية معه، حيث أرهقها بشكوكه وأسئلته وسبابه لها. وأخبرته كيف أتتها الجرأة لتخرج وتقابله، حيث أن العذاب الذي تعيشه أفقدها القدرة على التمييز. وقالت: إني أحسد الفضلاء، إن الفضيلة أمان وسكن وحرية وسعادة، إنها الجنة، إنها مكافأة جميلة. أنا أعجب للفضلاء ينتظرون أن يكافئوا على فضيلتهم بالجنة. أي جنة وهم في الجنة فعلا. أخبرته بأنها تحبه حبا كاملا لا يموت، وطلبت منه أن يحبها هو أيضا حبا مستمرا مثل الوجود المتصل كالأنفاس في النوم واليقظة، حب ليس فيه لقاء مسروق لإشباع الجسد، فهذا أجر زهيد وغير مقبول. قرأ حلمي الخطاب مرات ومرات، يحس بها من حوله ولا يجدها، مثل الروح تملأه ولا يراها، قريبة ومستحيلة. افتتح حلمي ورشة السيارة التي يريدها، يعمل فيها من الصباح إلى المساء. وتمنى حلمي أنه أيضا آلة يفكك نفسه ويعيد جمعها. لم يستطع حلمي أن ينسى ناني، أحيانا كان يطلبها على الهاتف، لكن بعد تمرير رقمين يقوم بإقفال الخط مرة أخرى. وكانت أمينة تذكرها في بعض الأحيان فيتذكرها، وكذلك الموسيقى تجعله يفكر فيها ويفكر في خطابها الأخير، ويسأل نفسه كيف صعدت إلى الصفاء المعنوي بينما هو تغلبه طبيعته البشرية. ما الذي شدها إلى فوق؟ العذاب؟ المستحيل؟ حاول حلمي الخلاص مثلها، لكن الواقع يشده ودنيا الحواس تجذبه وتبدو له أكثر إقناعا. سافر حلمي إلى الإسكندرية، لكن همومه لا زالت تلاحقه. وهناك قابل المحامية فاطمة، كانت تمشي وحدها بإعياء، شاحبة نحيلة، تحت عينيها غضون سود. لم يعرفها حلمي في البداية حتى سلمت عليه، فأخذ يدور بعينيه ويبحث عن الاستدارة الجميلة. أصبحت كجذع نخلة سقطت ثمارها. طلبت من حلمي أن يوصلها إلى غرفتها لأنها متعبة، والمغص عاودها. وطلبت الطبيب، سألته عن حاله وأخبرته كأنها سنوات طويلة مضت، وقالت له: تبدو مهموما ويبدو أن السنوات قد نالت منك. فأجابها: إن الإنسان لا يستطيع أن يعيش دائما قويا، أنت أيضا لا تبدين قوية كما كنت. أجابت: أنا؟ واكتسح الحزن عيناها وقالت: أنا لم أكن أبدا قوية، كنت دائما أقتل نفسي ولم أجد أحدا ينقذني. وأخبرها حلمي بأنه يمكن البدء من جديد، فأجابته: وهل هذا ممكن؟
قال: ممكن، وهو لم يكن يعرف. فشكرته على التشجيع وسألته: عندما تتذكرني ماذا كنت تقول؟ أني امرأة سيئة؟ لا تجاملني، قل الحقيقة. إنهم جميعا يقولون عني امرأة سيئة. ولم يقل لها حلمي بأنه لا يتذكرها إلا اليوم، وقال لها مجاملة: كنت أتذكر اللحظات الجميلة التي قضيناها معا. شكرته وقالت له: شكرا يا ولدي الجميل، كم كنت أحبك. وسألها حلمي: قل الحقيقة، هل فعلا كنت تحبينني؟ وأجابت في ملل: يا ولدي الصغير، أنا لا أحب أحدا، ولم يحبني أحد، لا يوجد رجل في الدنيا أهل للحب. وسألته: وأنت هل أحببت؟ وأجابها: نعم أحببت. فسألته: من هذه الساذجة التي خدعت؟ وقال: أنا لم أخدع أحدا. فأجابت: إذن أنت خدعت نفسك وخلقت قصة وهمية لتجمل بها حياتك. دخل الطبيب، وفي كل مرة يخبرها بأنها لا تعاني من شيء، قد يكون مجرد مغص أو شيء آخر، ولكنها كانت تتلوى من الألم. فطلبت الحقنة، فأعطاها الطبيب الحقنة، ثم استعادت نشاطها وقالت: الآن احكي لي عن حبك. فهذه مدة لم أسمع نكتة. فأخبرها حلمي: ألا يمكنك أن تري أن في هذه الدنيا حقيقة؟ فأجابته: أي حقيقة؟ فكل شيء في هذه الدنيا كذب في كذب. غضبت فاطمة وأخذت تصرخ وهي تبكي وتقول: حلمي لا تقتلني، لا تقتلني، أنا مسكينة محتاجة إلى العطف والحنان. فأجابها: لن تجد العطف والحنان إلا إذا أعطيت العطف والحنان، أنا لا أملك عطفا ولا حنانا. وظلت تردد: أنا مسكينة، أنا مسكينة مدة طويلة، حتى هدأت وقالت: حلمي، أنت لا تعرف عني شيئا. فأجابها: أنا أعرف ما يكفيني. ثم قالت في بكاء وتردد: هل تعرف سبب نوبات هذا المغص؟ إني أتحايل بها لأحصل على حقن المورفين، أنا مدمنة مورفين منذ زمن طويل. انصدم حلمي وأشفق عليها وقال لها: لا بد أن تدخلي المستشفى وتعالجي نفسك من هذا الإدمان المدمر. فأجابت: لا فائدة، سأعالج الإدمان، لكن كيف سأعالج حياتي بدون أن أتجرع السم كل يوم؟ كيف أعيش بلا حب، بلا إيمان، بلا هدف، بلا إله؟ كيف أحتمل حياة كلها عبث في عبث لنجلس ونتحدث؟ فأجابها حلمي: ماذا سأقول لامرأة تشعر أنه ليس في حياتها إله؟ كيف أدخل لها النور فقد أغلقت كل النوافذ؟ قالت له: أنا لا أريد إلها، أنا أريد رجلا يحبني وأحبه. وظلت تبكي. في طريق العودة ظل حلمي يفكر في ناني، عصفور جميل بين 4 جدران من المستحيل، لا يملك حريته ولا خبزه، ويغني لأن نمسة من الحب لمست روحه ففاضت بالحنان والجمال، وأحبت كل شيء حتى الألم، وجدت له مبررا وعذرا. وفاطمة التي تمرح حرة طليقة تشرب السم وتعيش حياة تعيسة بدون حب. يا ويلنا بدون حب، يا ويلنا بدون حب. أحس حلمي بالشوق اتجاه ناني. عندما وصل حلمي إلى بيته أغلق باب الغرفة واتصل بناني فأخبرها بأنه يريد أن يراها. فأجابته في صوت عذب: يا حبي، إني أراك أنت وحدك، ولا أرى شيئا سواك. وقال لها بأنه يريدها، فأخبرته بأن حبه لها جعلها ملكة، فلا تجعلني عبده ولا تخذلني. وطلب منها أن تساعده ليحبها كما تحبه، الحب المقدس الذي لا تشوبه الرغبات ولا الشهوات. ذهب حلمي إلى عمله وعاد في الليل متعبا ممددا في فراشه، يتذكر كلماتها كلمة كلمة، ويحاول أن يصعد إليها على درجات المستحيل درجة درجة ليلتمس منها القداسة والنجاة، ويتوسل بالجزء الأسمى من وجوده، ويأخذ حبها بيده إلى أجمل لذاتهم.